خلني اقعد. الله، شهين قلب عتوي هذا. نسيت، تذكرت. رجاء رجاء رجاء. بسم الله الرحمن الرحيم. ايش ليش؟ ها. ها، وين تاخرت علي؟ وين تاخرت عليك؟ شفت شيء؟ وانت رحت من يمي. اي. انا ظليت اتلصلص. اي. واتلصلص. اي. وظلت تلصلص. اي. ما شفت شيء. ونغسل حتى نغسل. الا انا اقول لك شنو فرحك، الساعة تدق علي بالتلفون. وش عندها فرحه؟ تقول لي تعال ضروري ضروري. فرحه. إيه. انت ما طول فرحه وراك ما يطول غطاك، بس انت تظل الطول دمش. رزاق خويا، انا جدا اشكرك. ليش؟ تحكي صدق؟ احنا اخوان، على شنو تشكرني؟ مو مشكلة، اعطيني ايدك. شبيك؟ شو تسوي بيها؟ شنو سالفة؟ بس اعطيني ايدك. الا تقول لي شو تسوي بيها؟ ما اقول لك، مو بس اقول لك تفشل الخطة. خطتي ايش؟ مو يعني فشغلة بداخلي اريد اسويها لك. هاك هاي. لا مو هاي بنا، لا هاي هاي. وهاي استعملها هواية. بنا خوتي هاي. تقول لي شو تسوي بيها؟ يعني واحدة منهن بس اعطيني، بس انا عندي شغلة اريد اسأل لك سؤال وانت جاوبني عليه، بس هاي. ليش تكمش ايدي؟ اسالني. لا مو بس من بعدين اسولف لك. آه.